دونك فلاديمير بوتين بسم الله. فلاديمير بوتين ولا كما كيسميوه في روسيا سوبر بوتين. وي وليد اكتوبر 52 داكور في اسره ديال العاملين من الطبقه الشعبيه وساكن في حومه شعبيه في لينينغراد داكور الاتحاد السوفيتي اوكي اللي حاليا كنعرفوها باسم سان بيترسبورغ. اوكي الوغ من كبر سي بوتين كان ولد صعيب وفيه الشغاب والدباز وبدا يشرب بكري. كان غادي يخرج على الطريق ساعه لحد بغا باللي في 1968 فيرا غوريفيتش الاستاذه ديالو في الليسي وكانت صديقه ديال الام ديالو ميم طون قنعاتو بالامكانيات ديالو. وداك العام نيت خرج واحد المسلسل سوفيتي فيه واحد الجاسوس داكور كان ديما خارج في عود ميريكان. اوكي اي دونك بوتين عجبو هادشي قال لهم عرفتي شنو انا بغيت نولي جاسوس. الوغ مشى للسونتر ديال الكي جي بي. كي جي بي هما المخابرات ديال ديال روسيا اكزاكت. من كانت عنده 17 عام مشى للبيرو ديال الكي جي بي وقال لهم بغيت نولي جاسوس معاكم. هما بداو تيضحكوا قالوا لي بون ايكوت انت زويون ولكن بحال واش تقد عليها تسنى شويه. خصك تشد الباك ديالك خصك تمشي تشد ديبلوم في القانون في الجامعه و اون ميم طون تعلم الدفاع عن النفس وعاد تجي بوتيتر كون نقدروا نقبلوا. دونك وراوه الطريق منين يدوز وراوه الطريق وداك الشيء اللي دار حتى هو سي سكيلا في شد الباك مشى دوز الدبلوم ديالو في القانون في الدروا تعلم الجودو ولا بطل في الجودو اكزاكت وفي الاخر مشى وقدم نفسه وخداوه الكي جي بي اكزاكتومون. الوغ ولكن هو ما كانش فرحان باسكو مده 13 سنه الاولى هو في الكي جي بي وما خاشينو في بيرو. وي تي تري ديسكري تري ديسكري. عرفتي داك الشخص اللي ما كتعرفوش علاش مطوي فانتوماس كتعرفوش علاش مطوي سي بوحدو ما كيعطيكش راس الخيط. الوغ 13 سنه وما خاشينو في بيرو ما كانش فرحان هو يقولي با دون تيغان هو كان باغي يكون جاسوس داكشي ديال جيمس بوند. تا واحد النهار في 1986 كيصيفطوه لالمانيا الشرقيه فين ساعتكم اللي ما بقاتش جوستومون. وديك الوقت كانت بقات شي 5 سنوات قبل ما يطيح حائط برلين. دونك واحد النهار هي فاش غادي يضرب في عينين المخابرات ديال روسيا وصافي غادي يعترفوا به بلي هو واحد الانسان في شكل. الوغ غادي نقول لكم هاد القصه بالخف مي ري تري انتريسونت. واحد النهار كان صافي داك النهار غادي طاح حيط برلين 89 اكزاكتومون اللي تومبي لو مير دو برلين. جاو لي مانيفيستون المان غيدخلوا على القنصليه ديال الاتحاد السوفيتي. الجنود الدبلوماسيين كل شيء هرب من القنصليه ديال الاتحاد السوفيتي. بقى انسان واحد سميتو فلاديمير بوتين. شنو بقى كيدير كيحرق في لي دوكيومون كاملين ديال السنوات كاملين بوحدو بور نو با ليسي دو تراس. سي سا لاجون فوالا سي سا لاجون ديال بصح باسكو جاتو النفس على البلاد. من جاو دي ميليي دوم قدام القنصليه ديال الاتحاد السوفيتي خرج لعندهم بوتين بوحدو. شنو كيقول لهم كيهضر معاهم بان المون بارفي السيد باش تشوفوا قاري صوارو تيخرج من عندهم بان المون بارفي كيسد الباب القنصليه مورا تيخرج لعند لافول بوحدو تيقول لهم شوفوا على الانتيريور عندي بزاف ديال الجنود مسلحين بزاف تقل الا غادي تزيدوا خطوه واحده غادي نتيريو فيكم وسا ان كارناج غادي يموت كلشي. وبقوه كنقنعهم كتاقوا ورجعوا الوف ديال الناس. كان عنده كاريزما اسكيلا ديك الهيبه فوالا اكزاكتومون عنده ديك الهيبه. دونك صافي تسمعات هذه القصه هذه عندهم طاح الاتحاد السوفيتي رجعوه لروسيا. دازت واحد عامين روسيا كيبغيو الناس اللي تقدر تثق فيهم حطوه ك لو نيميرو 1 ديال الاف اس بي. الاف اس بي هو المخابرات الجداد ديال روسيا حطوه كرئيس ديال الاف اس بي. الوغ بقى رئيس ديال الاف اس بي. ندير معك واحد القضيه سي فري مسلسل روسي خطير جدا. التركي المسلسل التركي كيدوزوا فيها اشارات حنا راه خصنا ندوزوا فيلم عاد نرجعوا لهاد القضيه. غادي نمشيو دغيا فوالا اون بتيت بوز وغادي نرجعوا معاك باش نكملوا جوستومون ليستوار ديال لان سون ليستوار لي جوست مانيفيك. هاد السيد انا كنت شفت واحد روبورتاج عليه واحد دوكيومونتير راه ما يمكنش كيفاش تكوين باسكو هو ما كان عمره كانت فراسو انه يولي رئيس. اكزاكتومون جاتو صدفه. الوغ كيما كنت كنقول فين خليناها في ليستوار ديال لومباساد. لا صافي سالات ليستوار ديال لومباساد وسي بوتين رجع ولا نيميرو 1 ديال المخابرات في روسيا. ديك الساعه كان واحد الرئيس سميتو بوريس يلسين كان معروف كان ملي بالشراب وكان ولا كيبان واحد الوقيته في لا كاميرا لايف مع كلينتون وداك الشيء. وبدا كيمرض اون بليس دو سا il avait des soucis de santé aussi. Absolument.
وبدا تيمرض. الوغ جاو الحكومه ديال روسيا قالوا عرفتي شنو هذا السيد هذا بوتين هذا بان لينا راه نقدروا نثيقوا فيه. جاو بلاصاو بروميير مينيستر ديال الحكومه ديال يلسين. من بعد يلسين مرض رجعوه فيس بريزيدون وفي الاخر تقدم للانتخابات ولا رئيس. الاخر قدم الاستقاله ديالو دابا يلسين بطبيعه الحال قدم الاستقاله ديالو باسكو نو بوفي بلو جيري ما كانش يمكن ليه باقي فوالا يسير بلاد بحال روسيا بعكس اللي كنشوفوا جوستومون في الجاره ديالنا. وديك اللحظه هي فين بوتين خدا بلاصتو. وديك اللحظه كانت روسيا فريمون ضعيفه ضعيفه. راح الاتحاد السوفيتي سيتي ديفونو كانت لا روسيا لافي اونت ما دايزاش ليها هادي اكزاكتومون. الوغ جا سي بوتين وهو يقصح الصوت ديالو مع الغرب. جا اول حاجه في 2008 هجم على جيورجيا ميخائيل شاكاشفيلي. الا كنتو عاقلين كان واحد الرئيس نقولوا بيدق ديال الامريكان كانوا باغيين يديروه تما هو ما خلاهاش. 2013 دخل في سوريا كي زعم في بشار الاسد وخلاه في الحكم تما. 2014 دخل على اوكرانيا وكريميا مشى حط فيها درابو ديال روسيا وما قد عليه العالم حتى شي واحد يقول ليه حتى شي حاجه. ولا عنده دابا بور في وسط البحر الاسود كاريمون. وزاد قوه العلاقات ديالو مع الصين مع تركيا مع ايران مع شي دول استراتيجيه باش يفورمي واحد البلوك ديال بصح اللي قوي وقد يواجه الغرب وامريكا حاليا في هذا الوقت هذا. دونك انا لو بوين دو ديالي كنظن هذه ماشي شي حاجه مزيانه مي على الاقل ماشي شي حاجه خايبه حتى هي باسكو بوندون 60 سنه حنا كنشوفوا الغرب هو اللي حاكم العالم كله. دابا كنشوفوا واحد القوه اخرى اللي كتحاول دير شويه الميزان. وانا بالنسبه لي هذا الشيء سي ان بون تروك باسكو ما نقدروش نبقاو غاديين في اتجاه واحد. اكزاكتومون يمكن لك اكزاكتومون با وي برافو ميرسي بوكو يونس ميرسي. Et c'est vrai qu'il a une sacrée histoire Monsieur Poutine. Exactement.